السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم من جديد في محاضرة رقم 4 من برنامج يو ستارت ابس، واحد من أجمل وأهم البرامج اللي أنا في حياتي هقدمها بشكل عام. كل كلمة بتتقال في البرنامج ده فهي في غاية الأهمية لأي حد بادئ ستارت اب أو شركة ناشئة. معاكم عبد الله الوكيل فاوندر وسي او اي. هنتكلم عن ايه؟ هنتكلم عن نظام الاداره لاي شركه ناشئه. احنا تيم مع بعض جبنا فكره. طب الفكره دي هنبدا نظبطها مع بعض ازاي؟ هنبدا نشتغل ازاي مع بعض؟ هنبدا نتعاون مع بعض ازاي؟ هل هنفضل نقعد ندي تاسكس كده لبعض ولا لا؟ هنتحول من فكره ان احنا فريق. كل اللي فات ده بالنسبه لي انتوا كنتوا عباره عن ايه؟ عباره عن شويه ناس كده تيم شغالين على مشروع وخلاص. ده لغايه قبل النهارده. بداية من النهاردة وتطبيق اللي أنا هقوله ده بالنسبة لي ده ترانسفورميشن، أو حضراتكم بتتحولوا لكونكو إيه ستارت اب. إحنا شركة ناشئة، أو هنبدأ بقى خطوات فعلا كأننا وي أكت آز وكأننا شركة ناشئة أو شركة بتبدأ واحدة واحدة. طب تعالوا نسمع أو نشوف إيه الموضوع ده وإيه علاقته بالموضوع بتاع المحاضرة اللي فاتت. هنكمل مع بعض. احنا في اوري ستارت ابس بروجرام في الباند الخاص او المحور الخاص بالابليكابيلتي، ازاي هنشتغل، ازاي هنبدا مع بعض الرحله دي. طيب فالابليكابيلتي احنا قلنا فيه توبكس مختلفه. اول محاضره خدناها، تاني محاضره كانت رياليستيك بزنس موديل كانفاس، والمحاضره الثالثه كانت عن الكي ريسورسز. وقلنا بشكل يعني كده ايه هي الكي اكتيفيتيز، يعني بشكل بسيط خالص ايه هي المحاور اللي احنا كأنشطة هنبدأ بيها. طبعا ما شرحناهاش ليه؟ لأنها مرتبطة ارتباط وثيق بالستارت اب مانجمنت. تعالوا نشوف مع بعض الارتباط ده جاي ازاي ونشرح منها نظام عمل الإدارة. طيب حضراتكم احنا اتكلمنا عن في البيزنس موديل كانفاس لما نيجي نعمله كستارت اب. فاول بيزنس موديل رياليستيك هنعمله اللي هو مدته شهر ده ولا شهر ونص. هنشوف الاول احنا نمتلك ايه كي ريسورسز، واستعرضنا مع بعض الانماط المختلفه اللي حضرتك تمتلكها. لكن انا عايز اقولها بصيغه مختلفه. يعني هنتخيل كده مع بعض تاني. دي فكره ازاي تبدا، وان انت تبدا ملهاش اي علاقه بان انت تمتلك ايه. اللي انا عايزك تمتلكه انت والتيم بتاعك اراده ان احنا عايزين نبدا. احنا عايزين رياده الاعمال دي هي بايونيرنج بزنس، يعني بزنس رائد. بزنس، شوفوا بزنس ليه صفه ان هو رائد. فالبدايه بزنس. يعني ايه بزنس؟ يعني حاجه جبناها في فلوس. فاحنا عايزين ازاي ابسط موديل نخلينا نبدا. طيب فاتكلمنا اول حاجه عشان نعملها نشوف احنا نمتلك ايه. طيب تعالوا في بقى احنا كاشخاص ان احنا عندنا قدره للتعلم، ان احنا عندنا مهارات، ممكن فاينانشال شويه فلوس صغننين كده مع كل حد، معانا تليفونات، معانا لابتوبس اند سو اون. طيب يا سلام بقى، ممكن يبقى حد معاه عربيه مش عارف ايه. يبقى هي دي الحاجات اللي احنا نمتلكها. طيب تعالوا نتكلم بطريقه مختلفه. يعني طريقه مختلفه، تعالوا نتخيل كده في شركه. تاني عايز اطوع تفكيرك ان انت حضرتك تبدا، يعني مفيش اي حاجه توقفك. تعالوا كده نتخيل شركه. الشركة دي فيها ايه؟ شركة عادية، شركة نتخيل شركة تسويق ولا اي حاجة. تروح كده تلاقيهم مأجرين مكان. ركزوا معايا بالله عليكم في الكلمتين دول. فعلا هي experience more than science. انا مش بعلمك علم، انا بديك خبرة. دي الاكسبيرينس بتاعتي بنقلها لكم والله. يعني ايه as it is، يعني مش بخبي عليكم حاجة. طيب هنتخيل كده دلوقتي ان احنا في شركة تسويق عادي. هعمل ايه؟ هتاخد مكان في عمارة في الدور الأول. اتس اوكي. هذا يعني ايه؟ هطلع كده الدور الأول ده اخبط عليهم أو هما فاتحين دلوقتي. هدخل ألاقي ايه؟ هلاقي كذا أوضة، كل أوضة فيها مكاتب، ناس قاعدة شغالة على اللابتوبس بتاعتها، وفي مدير، صح كده؟ طب واحدة واحدة ركزوا معايا. الناس دي تمتلك ايه؟ يعني الناس راس مالها ايه؟ جابوا مكان وفي أشخاص. دي حاجة مكان وأشخاص، وكل حد ليه مهام محدده بيعملها، صح كده؟ ده اللي احنا هنعمله. يا دكتور عبد الله مكان احنا مش لاقيين ناكل اصلا. طب تعالوا واحده واحده. اولا حضراتكم الاجتماعات اللي بتعملوها مثلا في جوجل ميت. جوجل ميت ده اسمه ورك سبيس، يعني مكان عمل. ثانيه واحده افهم عشان تعرف تطبق. هو الراجل بتاع مثلا شركه التسويق دي ليه عمل بتاع اوفلاين وجاب الناس وحطهم قدامه، وكمان بيبقى فيه كاميرات بتصور عشان يضمن التزام الناس اللي شغاله عنده. ليه؟ لان هو كل حد يهمه ايه؟ انا باجي كل يوم 5 6 ساعات بعمل حاجات
وبروح باخد مرتب في الشهر. يهمه الشركة؟ لا، انا يهمني ان انا بأدي حاجات معينة عشان باخد مرتب وشكرا على كده. طيب احنا ككو فاوندرز احنا اصحاب مكان. يعني ايه اصحاب مكان؟ مش محتاجين حد ان هو يقول لنا اشتغلوا، احنا كل حد عنده دافع ان احنا عايز يعمل حاجة في الحتة اللي هو فيه. فبالتالي كون ان انت اوفلاين مش شرط، خلاص انت ممكن تعملها اونلاين انت والتيم بتاعك. جوجل ميتنج كل يوم بنحدد وقت محدد ان احنا نعمل ايه، ان احنا نعمل اجتماع كأننا في شركة. تخيلوا بعض كده، مش انتوا عايزين تعملوا شركة تحولوا من فكرة تيم شغال على مشروع لان احنا فعلا شغالين على شركة. فاول حاجة المكان، هنحدد كل يوم في ساعتين محددين من الساعة كذا للساعة كذا بندخل مع بعض جوجل ميتنج كده، كل واحد ايه في الوقت ده حتى لو مش بنتكلم مع بعض بيقدم مهام معينة. يبقى ده احنا قلنا المكان. طيب الأنشطة اللي جوه، الناس جوه بتعمل ايه؟ كل حد قلنا بيعمل مهام محددة، صح جدا. يبقى احنا عندنا الناس اللي هو التيم اهو بتاعكم، وفي المكان قلنا جوجل ميتنج عادي. طيب الحاجة التالتة كان ان كل حد بيأدي وظيفة. طيب الكي اكتيفيتيز، الانشطه اللي حضراتكم هتعملوها ولاي ستارت اب، 3 حاجات لازم. يعني احنا لو 2 أو 3، لو نفترض ان احنا 3 اشخاص، لو 4 5 6 whatever هنزودها او هنحطها في البلوكس دلوقتي. واحده بس ركزوا معايا. في 3 محاور حضراتكم بتشتغلوا عليها. اول محور، او يعني انتوا في بدايتكم، هو اول حاجه في حد واحد شغال اسمه بروجكت، او شغال على قطاع البروجكت مانجمنت، اداره المشروع. وحد تاني او واحد او 2 شغالين على البرودكت مانجمنت. يبقى اتليست واحد شغال على البرودكت مانجمنت. يعني ايه برودكت مانجمنت؟ اداره المنتج او الخدمه اللي احنا هنعملها. هنشرح واحده واحده. الحاجه الثالثه بزنس ديفلوبمنت، تطوير البيزنس بتاعنا. طيب واحدة هنشوف. البروجكت مانجمنت ده وظيفته ايه؟ ده قطاع الإدارة عايزين واحد بس، ده اللي هنسميه بروجكت مانجر كمان شوية، مدير المشروع. ايه وظيفته؟ والله بيحط الرؤية، احنا رايحين فين، ماشيين في الاتجاه الصح عشان بعد سنتين يبقى معانا شركة ناشئة ولا لأ. بيحط البلان، يعني الفيجن والرؤية. بيحط الخطة. بيتابع الناس اللي شغالة في القطاعين التانيين شغالين ولا لأ. بيتكلم باسم الفريق أو المشروع. بيشتغل على عقد شراكات مختلفة. ده واحد مسؤول عن دول بس ما بيعملش حاجة تاني، هو دي شغلانته. بيتشيك البلان كده، في خطة ماشيين عليها وماشيين على الخطة، قاعد بس لده. يعني انا اتخيل تاني ان احنا خلاص في ايه، في جوجل ميتنج كده، فهو واحد عمال ايه في الوقت، في الساعتين 3 دول. جوجل ميتنج مش شرط عشان نتكلم، مش اجتماع، لا، احنا عاملين جوجل ميتنج فاتحين كده مع بعض، وكل حد قاعد ايه في البيت عنده او في المكتب عنده في البيت في اي مكان او في ورك سبيس، وايه وشغال في المهام المطلوبه منه. فاول حاجه اللي ماسك قطاع البروجكت مانجمنت، اللي هو يبقى بروجكت مانجر، ده ماله؟ ده بالمهام اللي احنا قلناها. طيب القطاع الثاني البرودكت مانجمنت، واحد على الأقل أو 2 أو تبقى على حسب التيم فيه سماحية لده ولا لأ، حد متخصص في التكنولوجي. يعني نفترض مثلا حضراتكم هتعملوا إيه، هنعمل موبايل أبليكيشن أو ويب سايت. فالبرودكت مانجمنت، قطاع البرودكت، إدارة المشروع، هو مسؤول عن نمو الفكر، إن إحنا الأيديا ديزاين، تصميم الفكرة. يعني لو إحنا في مرحلة الأيديا ديزاين، فهو بيعمل إيه؟ بيصمم الفكرة. طيب خلصنا تصميم الفكرة، الشخص ده او الاتنين البرودكت مانجر او البرودكت مانجرز لو هما 2 مثلا، مسؤولين عن اول حاجة الايديا ديزاين، تصميم الفكرة. دي احسن حاجة الفكرة بتاعتنا كتصميم. طيب الحاجة التانية بيعمل ايه؟ خلصنا لو في المرحلة التانية اللي هي البروتوتايب، ازاي يصمم لك كده، اقول لك ازاي نعمل بروتوتايب. طيب لو احنا خلصنا البروتوتايب، المهام اللي بعد كده بالنسبه له ايه؟ هو ازاي ان احنا نعمل الام في بي. شرحنا الكلام ده قبل كده، انتوا ناس ادفانسد، اللي هو المينيمال فاليبل برودكت. عملنا المينيمال فاليبل برودكت، يبدا تطوير، يبقى شغال على المراحل المختلفه. احنا قلنا البرودكت مانجمنت شرحناه قبل كده،
فيبقى معانا برودكت مانجر واحد او اتنين شغالين على المراحل المختلفة، وشغل ما بينتهيش، عشان ما حدش يقول اصل انا عملت تصميم، روح وشوف وجرب وازاي نعمله باقل الموارد وهكذا. يبقى ناس واحد او اتنين مسؤولين عن البرودكت مانجمنت. طيب القطاع التالت ده واحد او اتنين واتليست اتنين، على الاقل اتنين. ده في وجهة نظري البيزنس ديفلوبمنت. يعني احنا لو تيم 5 هنقول واحد بروجكت مانجر، اتنين برودكت مانجر، واتنين بزنس ديفلوبر. طب لو احنا 4، واحد بروجكت مانجر، واحد برودكت مانجر، واتنين بزنس ديفلوبر. يا نهار ابيض ليه يا دكتور عبد الله؟ لان البيزنس ديفلوبر ده مسؤول عن حاجتين مهمين جدا. اول حاجه وهي الفاريبل بزنس موديل. نفترض ان هما اتنين، واحد ماسك البيزنس موديل حطه قدامه وبيكتبه حرف حرف. اول بزنس احنا اتفقنا ان كل بزنس موديل هيتغير في البدايه كل شهر مره، فبيبدا بقى ايه يطور البيزنس موديل، يحط البيزنس موديل الاول اللي احنا نقدر نشتغل عليه، ابسط حاجه بالامكانيات المتاحه. طيب واحده واحده كمان اسبوعين كده ولا حاجه يسلم البروجكت مانجر ايه بيزنس موديل متطور. بص احنا ممكن نعمل شراكه معينه، احنا ممكن نعمل تشانل معينه، ممكن نعمل قناة توصيل. شرحنا طبعا الكلام ده. بيبدأ يبص كده في تفاصيل، وكل نقطة يطورها في البيزنس موديل بيكون دارسها كويس. يبقى ده الشخص الأول. الشخص التاني مسؤول عن الجولة التمويلية. الراجل ده قاعد عمال بيقدم لنا على مسابقات، حاضنات أعمال، قاعد بس عشان إيه؟ جولة تمويلية. كل مرحلة ليها جولة تمويلية. في الايديا ستيج، يعني مرحله انتوا فكره، في مسابقات، في ممكن حاضنات اعمال بتدعم الناس اللي عندها افكار مبتكره، فكره بس. طيب لو احنا خلصنا هلاقي ايه؟ مرحله البروتوتايب. المرحله دي اسمها السيد او بري سيد ستيج، ممكن بنسمي ايرلي ستيج اللي هي يعني ايديا ستيج، وبعد كده بعد لو احنا مثلا قلنا بروتوتايب بنسميها ايرلي ستيج او بري سيد ستيج. دي مرحله يبقى الشخص ده مسؤول اصلا ان هو يعرف ان في مراحل احنا في انهي مرحله، وعلى اساس كده نشوف ايه الحاجات المسابقات او الحاجات اللي تجيب لنا فند او تجيب لنا تمويل للمشروع في الستيج اللي احنا فيه. طيب مسؤول عن ملف كمان الاستثمار. طب لو انا هدخل مستثمر، لو هدخل مستثمر دلوقتي هياخد مني ممكن 80% من الشركه. ليه؟ لان احنا لسه ايديا وهو هيخش بالفلوس وهكذا. طيب خلصنا مرحله الايديا واحنا البروتوتايب، لا لو هيخش معاه شريك ممكن يخش معانا ب40% مقابل الفلوس اللي هيدفعها. طب لو وصلنا للام في بي، لا ده يخش ب10%، اللي هو ايه؟ فكره الاستثمار في كل مرحله. بيبقى عامل موديل كده انفستمنت، يعرف منين يتعلم. جزء رئيسي من التوزيعه دي ان كل حد مش هيأدي المهام دي بس، لا ده هيتعلم. يعني انا مثلا لو انا ما اشتغلتش بزنس ديفلوبمنت قبل كده، بتعلم بزنس ديفلوبمنت كرياده اعمال مش كبزنس عادي، كريادة أعمال. زي ما أنا بتكلم كده يبعت لنا حتى على كوميونتي واتساب بتاعتنا ويسألنا، لو ما عندوش خبرة نقدر نديله اكسبيرينس. طبعا هنكمل الكورس في شروحات كتير للحاجات خاصة بالبيزنس ديفلوبمنت للستارت ابس. تمام، حلو جدا. يبقى إذا كل يوم حضراتكم، يبقى تعالوا كده نشوف كده البروجكت مانجر ده كل يوم ايه؟ في مهام موجودة عند البرودكت مانجر، حاطط طبعا بلان، خطة بكي بي ايز كده، ان كل حد شغله خلال الاسبوع ده عامل ازاي. ده البروجكت مانجر بيدي لكل حد المهام بتاعته. انا والله بتاع اللي هو البيزنس ديفلوبر الخاص بالفند رايزنج او ان هو يجيب لنا تمويلات، انت مطلوب منك كل اسبوع تقدم لنا فين؟ في مسابقتين او ثلاث مسابقات. بتاع البيزنس موديل، انت مفروض كل اسبوع تجيب لي تطور واحد بس مدروس ازاي نطور البيزنس موديل اللي احنا بدأنا بيه. طيب بتاع البرودكت مانجمنت، الايديا ديزاين تخلص خلال اسبوع، عايز كل يوم تقرير ايه الجديد وايه التنوع وايه الاحتمالات المختلفة وهكذا. في ايفنتس ولا حاجة، البروجكت مانجر بيروح مثلا ايه يمثل الشركة او وات ايفر يعني. فهنتكلم على المهام كمان شوية. يبقى اذا وات ايفر يعني احنا عندنا كل يوم بنشتغل، كل واحد ماسك قطاع معين وشغال عليه. يبقى دي اسمها ايه؟ الكي اكتيفيتيز بتاعتنا في البداية.
طب البرودكت احنا ممكن نعمل ايه؟ الايديا ديزاين نعملها بروتوتايب، هنلاقي ايه بقى؟ بتاع البرودكت مانجمنت ده يقول لك والله ممكن نعمل بروتوتايب كده ايه؟ على فيجما لو احنا موبايل ابلكيشن. ويعملوا على طول. ممكن مثلا نعمل منتج هندسي كده ولا حاجه او تحضيرة حاجه، ممكن احنا ايه نحتاج معمل مش عارف ايه، فالبروجكت مانجر يروح يتعاقد مع المعمل ده او يقول له هنجرب تجربه and so on. يبقى ايه كل حد ماسك قطاع معين وايه وشغال عليه. طيب وبناء عليه يجي نظام الاداره. يعني كل اللي انا بشرحه ده هي اكتيفيتيز ريليتد بايه؟ بنظام اداره. نظام اداره لايه؟ للناس. ليه؟ لان احنا في البدايه ما بنمتلكش غير احنا. صح كده؟ صح. طيب من هنا يجي فين الستارت اب مانجمنت؟ الثلاث اشخاص اللي كنا بنتكلم عليهم، البروجكت مانجر، البرودكت مانجر، البيزنس ديفلوبر. الثلاث قطاعات دول دي اساميهم زي الناس بتوع بيولوجي شويه، في عندنا خلايا جذعيه ستيم سيلز. الخلايا الجذعيه دي بتبقى خلايا عاديه بتتميز، شويه منهم يبقوا ايه؟ يبقوا خلايا كبد، شويه منهم خلايا قلب. ستيم سيلز خلايا جذعيه. فالبوزيشنز اللي انا شرحتها اللي هي الثلاثه دول اهو، بروجكت مانجمنت بقى فيه بروجكت مانجر، برودكت مانجمنت على الاقل برودكت مانجر، بزنس ديفلوبمنت بزنس ديفلوبر او اتنين بزنس ديفلوبرز. حلو كده؟ حلو. طيب هما دول اهم، بروجكت مانجر، برودكت مانجر، بزنس ديفلوبر. حلو. طيب دول هيتميزوا بعدين لايه؟ يعني ده كده البداية. بعد مثلا 6 شهور اشتغلنا وشغل جامد وكل حد أدى المهام بتاعته وبقدر الإمكان قدرنا إن احنا نعمل إيه؟ قدرنا إن احنا نحقق نتائج وطورنا البيزنس موديل بتاعنا بحيث قربنا خطوات، جبنا تمويل مش عارف ايه. بعدين ان انتوا مثلا دخلنا حاضنة اعمال فهنحول المشروع بتاعنا لستارت اب او شركة بقى تأسيس قانوني. البروجكت مانجر بيتحول بعدين لايه؟ البروجكت مانجر بيتحول بعدين ل سي اي او بي ار اتش ار. فهتلاقوا المهام اللي انا كنت بقولها لحضراتكم، متقسمه كانت كالتالي. قلت لكم البروجكت مانجر مسؤول عن ايه؟ عن البلان والفيجن. ده اللي هو هيتحول لسي اي او تشيف اكسكيوتيف اوفيسر، الرئيس التنفيذي للستارت اب دي. ويعني المهام اللي انا قلتها دي يعني ايه؟ هتتميز للتالي: سي اي او وبي ار. سي او لو احنا مثلا واحد بس هيبقى سي او بس، هو بيأدي المهمة التانية اللي هي بي ار Public Relationships، العلاقات العامة. المسؤول عن البارتنرشيبس، ان انا اعمل شراكات مختلفة، ساعات بنسميها سي بي او تشيف، يعني رئيس بي بارتنرشيبس شراكات اوفيسر، او مدير او رئيس تنفيذي بقى، او المدير الرئيسي او الرئيس الخاص بالشراكات. يبقى هنا تشيف اكسكيوتيف اوفيسر، المدير التنفيذي او الرئيس التنفيذي، اكسكيوتيف يعني تنفيذي. وبي ار هو المسؤول عن الشراكات، وان هو يتكلم باسم ايه؟ المتحدث الرسمي يعني، او باسم الستارت اب. و اتش ار مش انا قلت لكم هو اللي ايه؟ هيتابع الناس، هيعمل الاجتماعات ويتابع ان كل الناس ملتزمه وشغاله وبيحاسب الناس وهكذا، وبيعاقب الناس لو في حد ما التزمش. يبقى ايه؟ اتش ار. يبقى البروجكت مانجر ده في اول 6 شهور بيأدي مهام الثلاثه دول. بعدين لما نكبر بقى نبقى ايه؟ يبقى التيم يكبر اكتر ونحط ناس مفيش اي مشكله بقى متطوعين معانا او ايه ضمن التيم. طيب البرودكت مانجر زي ما قلت لكم هو ده اللي هيبقى بعدين يتميز، ده المسؤول عن تطور المنتج او الخدمه اللي احنا هنقدمها من ايديا ديزاين، بعدين بروتوتايب، بعدين ام في بي، بعدين تطوير للمنتج وهكذا. ده هيتميز بعدين لحاجتين: حاجه اسمها سي تي او تشيف تكنيكال اوفيسر. يعني ايه؟ يعني المدير الفني، او مش المدير الفني، او التكنيكال هي الجزء التكنولوجي او المسؤول عن التكنولوجيا. سواء الخدمه احنا طبعا قلنا رياده اعمال بتديبند على ان انا هعمل حاجه جديده، سواء تكنولوجي جديده، هعمل ويب سايت بيأدي خدمات، هعمل موبايل ابلكيشن، هعمل منتج، هعمل طاقه وات ايفر. فده اسمه ايه؟ تشيف تكنيكال اوفيسر، المسؤول عن التكنولوجيا في الايه؟ عن المنتج او الخدمه، تشيف تكنيكال اوفيسر. وتشيف او تشيف اوبريشنال اوفيسر، التشيف اوبريشن اوفيسر. يبقى البرودكت مانجر ده
هيبقى هي تميز لايه؟ للسي تي او والسي او او. طب السي او ده يا دكتور عبد الله هيبقى يعني انت قلت لنا السي تي او ده ماشي، ده اللي هيطور لنا مثلا التطبيق من ان هو مثلا ديزاين بس، اللي بعد كده هيعمل الفرونت اند والباك اند والحاجات دي كلها والفيتشرز اللي فيه وكل حاجه تمام، وتكمله ان هو ايه؟ تطوير الابلكيشن مثلا لما يتعمل، ولو حصل مشاكل هو يبقى مسؤول. ماشي، يبقى ده السي تي او. طب امال السي او ده بتاعي؟ نفترض ان انا تطبيق، داخل التطبيق هيبقى فيه ايه؟ خدمات. يعني ايه في خدمات؟ والله هيبقى فيه مثلا شراكات مع مؤسسات مثلا ان هي تبقى موجودة على التطبيق. هيبقى فيه مثلا ايه؟ منتجات بتتنقل من مكان لمكان. يبقى فيه اوبريشن بتحصل علشان من ساعة ما المنتج او الخدمة هتبدأ لغاية لما توصل للعميل. يبقى ده اسمه السي او، تشيف اوبريشن اوفيسر. يبقى احنا بنبدأ بحاجة اسمها برودكت مانجر. برودكت مانجر ده هيتميز بعدين لما نبقى شركة ان شاء الله للسي تي او والسي او او، تشيف تكنيكال اوفيسر وتشيف اوبريشنال اوفيسر. اللي هو اوبريشنال يعني تشغيل، المسؤول عن التشغيل، عملية او العمليات او التشغيل من ساعة ما بداية الانتاج مثلا لغاية لما الكاستمر يشتري المنتج بتاعه. في مثلا ديليفري، توصيل، فكل ده اوبريشن. طيب الحاجة التانية أو القطاع التالت والأخير اللي هو البيزنس ديفلوبر، ده بيبقى مسؤول عن إيه؟ بيبقى مسؤول عن حاجتين رئيسيتين زي ما قلت. أولا في البداية دلوقتي لغاية إيه؟ لما نبقى شركة بيبقى مسؤول عن فكرة تطوير البيزنس موديل كل أسبوع كل أسبوعين. والحاجة التانية أو حد تاني بيبقى مسؤول عن فاند رايزنج، كل يوم بيقدم لنا على مسابقة شكل بحيث كجولة تمويلية يعني. ده هيتميز بعدين للتشيف ماركتنج اوفيسر، فاي حاجه ريليتد بالماركتنج مثلا هو بزنس ديفلوبر، يعني بيأدي المهام بتاعتها. فده تطوير البيزنس موديل اللي هو بين قوسين دي بتبقى مهام بعدين للتشيف ماركتنج اوفيسر لما نبقى شركه. طيب حته الجوله التمويليه اللي هو هيتميز بعدين اللي تشيف فاينانشال او فاينانس اوفيسر، المسؤول المالي. هو ده ايه؟ المسؤول بقى عن آه الجولات التمويلية، وبعدين الاستثمار. لو احنا هنجيب مستثمر، طب نسبة المستثمر هتبقى كام، نعرض عليه كام، وهكذا. يبقى إذا احنا كبداية مش بنبدأ بكل ده. أنا ليه قلت لكم هيتميزوا لإيه بعدين؟ عشان حضراتكم أقرب لكم المفاهيم. يبقى احنا هنبدأ ببروجكت مانجر وبرودكت مانجر، وهنبدأ أو هنختتم بإيه؟ ببزنس ديفلوبر. محتاجين التلاتة بوزيشنز دول. طب احنا يا دكتور عبد الله اتنين، والله هتخلي حد بزنس ديفلوبر وحد شغال على البروجكت مانجمنت والبرودكت مانجمنت مع بعض. طب احنا ثلاثة يبقى معانا بروجكت مانجر، برودكت مانجر، وبزنس ديفلوبر. طب معانا أربعة، يبقى اتنين بزنس ديفلوبر. انتوا دلوقتي محتاجين فعلا حد يبقى بزنس ديفلوبر معاكم، اتنين بزنس ديفلوبر. طب احنا يا دكتور عبد الله ما حدش عنده خبرة يتعلم، مفيش مشكلة، كلنا بنتعلم. قلت لكم أهم صفة فيكم ايه؟ إن حضراتكم كلكم عندكم قابلية للتعلم. طيب بقينا خمسة، نخلي اتنين بزنس ديفلوبرز واتنين برودكت مانجرز. حلو كده. طب أزيد حطهم بقى يعني إيه بزنس ديفلوبر أند سو أون، يعني بقدر الاحتياج. محاضرة في غاية الأهمية، عارف إن أنا طولت عليكم، بس ممكن حتى يعني المحاضرة دي بالنسبة لي بمثابة 3 محاضرات مش محاضرتين بس. شكرا ليكم، يا رب ما كنتش طولت عليكم. وطمنوني في الكومنتس كده يعني اللي لسه سامعني لغاية دلوقتي، يا رب كده يكون في إفادة، والسلام عليكم.